الفيديو دوت هوريكم فيه مشاكل وازاي انا هحارب عشان احلها وايه طولة البال دي الصراحه. ويعني بصوا انا كنت وصلت ان انا حاسه ان في نحس فظيع جدا، بس المهم ان انا قررت ان انا اكمل واحل المشاكل دي. ايه اللي حصل وازاي وايه المنظر اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، هحكي لكم كل حاجه بالتفصيل. لازم تعرفوا ان الرزق ملهوش كبير، مهما كان ناس محترفه وبيشتغلوا بيغلطوا وبيقعوا في مشاكل، وان الرزق صراحه كله مشاكل. يعني بقالي فتره عندي نحس فظيع الصراحه في الشغل، كل حاجه بيطلع فيها مشكله، بس الشاطر طبعا هو اللي يعرف يحل المشاكل دي ويستحمل، يعني ما يستسلمش على طول. طيب ايه اللي حصل وفين بقيه القطع وليه القطع اتصنفرت بالمنظر ده، في ايه يعني صح؟ تعالوا بقى نشوف في ايه مع بعض. اول حاجه يا جماعه القطعه خلصت زي ما انتم شايفين، اللمعه بتاعتها فظيعه جدا، رغم ان انا ما حطيتش دفايه المره دي، كنت متخيله ان يحصل فيها مشكله، وسبحان الله ان اللمعه طلعت حلوه قوي. بس هنا بقى المشكله، اولا وانا بدوس عليهم عشان اتاكد هما نيش ولا لا، في بعض الاماكن حسيت فيها زي تلزيقه خفيفه كده، بس انا قلت يمكن متهيألي. بس اول مشكله واجهتني ايه، لو انتوا واخدين بالكم هي شايفين شفافه ازاي، مش باينه هنا، استنوا بصوا شايفين شفافه ازاي، يعني هنا اهي دي مثلا، هنا الحته دي كوره، لما انا هلون هنا اسود هتبقى ظاهره، فلما يجي الناس تلعب هيبقى باين لهم ايه الارقام اللي موجوده هنا، فطبعا دي نقطه وحشه جدا. اللون الاحمر اللي انا عملته للاسف كان، بصوا شايفين هنا حسام باينه ازاي، اللون الاحمر للاسف كان شفاف، يعني كان المفروض ان انا اتقل اللون اكتر من كده علشان يبقى معتم، فطبعا دي كارثه ملهاش حل. ما يعني ما ينفعش ان انا احط حاجه من هنا، طب هودي الكور فين؟ فكرت بكل الطرق، فكرت ان انا اقعد اعمل واقعد انا انقى حوالين الكور، حسيت طبعا هتبقى عك السنين يعني خلاص. فكان الحل الوحيد اللي جه في دماغي ان انا اشيل كل الطبقه دي، اصنفر يا جماعه، اشيل اللوجو واشيل الاسم واشيل كل الطبقه الشفافه دي، وارجع احط عليها احمر تاني علشان اتقل اللون الاحمر خلاص. وده اللي انا عملته في دول. وانا بعمل اكتشفت ايه بقى، بصوا اتفرجوا على اللي انا اكتشفته. انا متخيله ان انا هصنفر خلاص، وانا بصنفر لاحظت ان دي بتطلع معايا انها بتتحرك، فوجئت يا جماعه ان هي فيها جزء هنا ملزق، يعني زي ما يكون انا صبيت كذا مره، في مره منهم ما كانتش متقلبه كويس، كان في لخبطه في النسب، ما اعرفش كان في ايه بالظبط، انا ما اعرفش زيكم الغلطه كانت في ايه. فالمهم ان هي ما كانتش متصلبه كويس، عشان كده كان في تلزيقه اللي انا حسيتها بره في بعض القطع، انما هي دي من بره، من جوه يعني من بره مش باينه خالص، واللمعه فظيعه وكل حاجه. كانت مشكلتي بس ان الاحمر وحش، فاضطريت ان انا اشيلها، حتى اشيلها صعب جدا جدا وبكتر وكده، ان انا مش شغاله حاجه بسيطه. اوكي، يعني تخيلوا ان انتوا عملتوها بالهوت ارجان، فده هيسهل عليكم العمليه شويه. اوكي، وهدخل بالكتر هتلاقوا الموضوع ده بصوا بتتشال. شايفين لو القطعه بتاعتنا كان تصلبها صح ما كانش هيحصل لها كده خالص. طبعا انتوا شايفين دي الموضوع متعب، بس زي ما بقول لكم الهوت ارجان بيسهل الموضوع جدا، تفرق جدا يا جماعه بالهوت ارجان، مش يعني مش فظيع جدا بس بيسهل. شايفين ازاي؟ ده اكبر دليل ان القطعه دي ما اتصلبتش كويس. وبرده خدوا بالكم من حاجه كمان، حاولوا تصغروا الصوره شويه. شايفين الصوره عندي، شايفين على الحواف ازاي، من الطرف من هنا والطرف من هنا، عشان كده الرسم مغطاش من الجنب ده ومن الجنب ده، الصوره هي اللي موجوده، فده طبعا غلط. يعني لما انا هعمل الصوره الجديده هحاول اصغر عن المقاس ده شويه خلاص. طيب انا دلوقتي هرفع بقى دي، هشيلها خالص تمام. طيب بعد كده انا عملت ايه؟ بعد كده انا بدات اصنفر بالجهاز الامور ده. اوكي، بالجهاز ده حطيت دي، وبقى ايه، رايحه جايه رايحه جايه رايحه جايه وهكذا. من كتر ما النحس فظيع، او يعني انا معرفش في ايه في الموضوع، اتحرق الجهاز، اتحرق. وهو طبعا صيني وبقاله مثلا 2-3 سنين مش عارفه، يعني انا قلت على القناه وقت ما جبته تقريبا 2-3 سنين.
فطب وانا هسكت ولا هعمل ايه؟ جبت ورق الصنفره ده خشن، ده رقم 80 تقريبا، وده يمكن 2000، وعملت بيهم دول. احطها اصنفر الخشن الاول لغايه ما اشيل كل اثار الكتابه والصوره وكل حاجه، بعدين انعمها كده واجهزها ان انا ايه هحط عليها ريزن تاني. خلاص. طيب صراحه انا فكرت احط لاتكس ولا لا، لقيت ان اللاتكس هيفرق معايا في الارتفاع، وبعدين غير كده هي دخلت في الفتحات اللي هي الكور دي، اتوقع ان شاء الله الريزن مش هينزل. وده لو الريزن بتاعكم خفيف، لو الريزن بتاعكم تقيل، لو الريزن بتاعكم خفيف خافوا شويه ان هو ينزل من الجناب. بس طبعا دي دمار ومتعبه جدا، وكمان عندي مع التسليم اوردر، فللاسف نزلت اشتريت جهاز جديد عشان اشتغل بيه. وده بقى الجهاز الجديد اللي هفتحه. عندي احساس ان انا ممكن صباعي يتقطع من كتر ما فيه اليوم النهارده يوم مضروب جامد يعني. فانا هفتحه واوريكم انا بصنفرها ازاي. بصوا اهي، واهو انا حطيت القطعه دي، وهعمله على اسرع حاجه، وهنبدا بقى ايه خلاص. انا هفضل اصنفرها واحاول على قد ما اقدر علشان اشيل كل الكتابه بتاعه الاسم دي من القطعه واسويها طبعا. وخدوا بالكم ان انتوا تحافظوا على الناحيه بتاعه الارقام تكون سليمه. طبعا هتلاحظوا ان في بعض القطع الليفلات بقت مختلفه، مش نفس المستوى، فمش هقدر احط نفس سمك الريزن. فالصراحه خفت ان انا اعمل ريزن احمر وارجع احطه فيبقى فيه قطع احط عليها سمك صغير فتفضل شفافه. رحت جايبه اللون الاكريليك الاحمر ده ورحت ملوناهم كلهم عشان اضمن ان هما بقوا معتمين ما فيهمش اي شفافيه. وبعد كده برضو عملت طبقه الريزن الحمراء خفيفه علشان احطها على القطع بتاعتي كلها. خلاص. طبعا مهم جدا ان احنا نقلب حلوة قوي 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 علشان الاكريليك يسيح ويدوب معانا. وكمان كنت مجهزة شفاف علشان اضمن ان الاحمر اللي انا هحطه مش هيجي على الشفاف. مش كده بقول لكم صراحة ان هو موال فظيع جدا، وكان اوردر يعني بجد فظيع، اخد مني مجهود وتكلفة اكتر بكتير من تكلفته. يعني الصراحة يعني كنت اخليه شفاف، كان يفضل احمر شفاف شوية عن المجهود اللي اتبذل فيه. بس يمكن ربنا عمل كده عشان فكرة ان القطعة ما كانتش متصلبة كويس، لان انا ما كنتش هكتشف خالص فكرة ان القطعة مش متصلبة الا لما فتحت عليها، فاهمين؟ انما غير كده ما كنتش اخد بالي. هنا طبعا انا حطيت الستيكر وحطيت الاسم، وهحط بقى عليها الطبقه الشفافه، ولما تخلص هتبقى كده. اللي عايز يعرف كل التفاصيل ارجعوا للفيديو اللي قبل دوت، هتلاقوا الخطوات بالتفصيل جدا. وهنا انا حليت المشكله والاوردر طلع واتسلم، بس بجد بعد طلوع عيني ومجهود ووقت وتكلفه وكل حاجه اكتر بكتير. يا ترى انتوا لو مكاني هتعملوا ايه؟ هتسلموها كده ولا هتعيدوها ولا هتستسلموا ولا هتعملوا ايه بالظبط؟